سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان मौलवी शहबाज सिद्दौनी, हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि वह तशरीफ़ ले आएँ। उन्वान है दौरुश शबाबिल मुस्लिम लिल मुआशरतिल इस्लामिया। हमारे तलबे अज़ीज़ से दरख्वास्त करते हैं कि जैसे जैसे मेहमानान किराम की आमद हों आप उनको जगह देते जाएं। वो हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, हम उनके मेज़बान हैं, लिहाजा हमारी मेज़बानी का फ़रीज़ा ये है कि हम उनको बैठने के लिए सहूलत मुहैया करें। जज़ाकुमुल्लाहु तआला अहसनल जज़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसाना व लम यकुन शैअन मज़कूरा फजअलहु समीअन बसीरा वस्सलातु वस्सलामु अला अब्दिही व रसूलिहिल्लज़ी अरसलहु बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निही व सिराजन मुनीरा व अलल्लज़ीना इत्तबअूहु बिइहसान व सल्लमूहु तस्लीमा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ुअफ़िन सुम्मा जअल मिन बअदि ज़ुअफ़िन क़ुव्वह सुम्मा जअल मिन बअदि क़ुव्वतिन ज़ुअफ़न व शैबह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल फ़ता हम्मालु कुल्लि मुलिम्मह इन्नल फ़ता हम्मालु कुल्लि मुलिम्मह लैसल फ़ता बिमुनअ्अमिश शुब्बान। या शबाबल इस्लाम व दुआतल गद ततवक़्क़फ़ु अमलिय्यतु बक़ाइ अय्यि उम्मतिन मिनल उमम औ अय्यि हज़ारतिन मिनल हज़ारात अला इअदादि अजयालिन मुस्तक़बलिय्यह तुहम्मिलु हाज़िहिल अजयाल मुमय्यिज़ात हाज़िहिल उम्मह व तुजस्सिदु सक़ाफ़तहा व रिसालतहा व शख़्सिय्यतहा व मबादिअहा। फ़ल-हज़ारातु अल्लती बादत वंदथरत फ़ी उमुक़ अत-तारीख़ ما بادت واندثرت بموت أنبائها كليا وانقطاع جنسها على الإطلاق، بل بادت واندثرت بزوال شخصيتها وضياع كيانها. بادت لما أن أجيالها القادمة لم تستطع أن تجسد ثقافتها ولم تحمل مبادئها ولم تمثل رسالتها. ومن هنا ظهرت لنا قيمة الشباب وقيمة الفتيان بوصفهم عدة المستقبل وبوصفهم الدم المتدفق، فهم مظهر الحيوية والنشاط، لديهم إمكانات وتطلعات، فهم في كل تغيير أساس، وهم في كل معركة نماذج الفداء. بسواعدهم تقوم المشروعات وبقوتهم وحماستهم تزدهر الحضارات وبجهودهم تنمو وتتوسع الأفكار وبتمثلهم الأقاعد والمبادئ توجد القيم وتنهض الأمة وتتقدم وتعلو رايتها خفاقة. فهم في كل زمان عصب الأمة وعمادها ومعقد رجائها وآمالها. أولئك شباب الإسلام الذين كانوا قوة فاعلة بإيمانهم بالله، هم الذين صنعوا الأعاجيب وتحولوا إلى فتية أتقياء قاموا بتطهير الأرض مما ران عليها من أدناس الجاهلية، هم الذين نشروا ذاك النور الذي بدل الظلمات. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. يا شباب الإسلام، قبل قرون طوال قام هناك شاب يافع وفتى وحيد غيور سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام ضد حضارة مصر القديمة
وضد جاهليتها الجبارة، يحارب ضلالاتها ويقاوم انحرافاتها ويفند خزعبلاتها بصمود وإباء، وبدأ يواجه كل مغريات ومطامع بسمو خلقه ونزاهة ذيله وبصفاء سريرته. وأعلن هذا الشاب في غياهب السجن وحدانية الله الواحد القهار. أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ وهؤلاء الفتية المؤمنون الأطهار الذين خلد القرآن ذكرهم، أصحاب الكهف إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا عدا شططا. عاش هؤلاء الشباب في فترة من التاريخ، عاش هؤلاء الشباب في فترة من التاريخ فكانوا نموذجا رائعا للإيمان، واجهوا الطغيان وتركوا من البطولات النادرة الفذة والدهر لا يعرف أسماءهم. وهؤلاء صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أكثرهم كانوا شبانا اعتنقوا الإسلام وهم يعلمون تعليم الوحوش الضالية عليهم، ولكنهم آمنوا وأعلنوا لا إله إلا الله وكابدوا كل محنة وقاسوا كل عذاب، اختبأوا في أول أمرهم في دار الأرقم بن أبي الأرقم من اضطهادات الكفار، ولما ضاقت عليهم مكة بما رحبت تركوا ديارهم وأموالهم وأهلهم وذريهم وهاجروا هجرتين إلى الحبشة ثم كانت الهجرة الكبرى. رباهم النبي الكريم عليه الصلاة والسلام تربية قرآنية، فشكل منهم طلائع البعث الإسلامي، فلم يكن عجبا أن يتسابقوا للالتحاق بجيش المسلمين، ولم يكن عجبا أن يضحوا نفوسهم، ولم يكن عجبا أن يرد رسول الله بعضهم لصغر سنهم، لأن الروح الفياضة السباقة ملكت قلوبهم، لأن الإيمان المتدفق غمر عقولهم، لأن روح الإسلام جعلت من الصبيان رجالا وأبطالا ومجاهدين عباقرة. هذا علي أسد الله الجبار، هذا حمزة أسد الله وأسد رسوله، هذا خالد سيف من سيوف الله وهلم جرا. كانوا والله شبانا مبتهلون، كانوا والله شبانا مبتهلون، وكانوا صبيانا جنودا بواصل بعيدون عن الشر سباقون إلى الخير، غضت أبصارهم عن المعاصي، ثقلت أرجلهم عن الباطل، وهزلت أجسامهم من العبادة، وإذا مروا بآية من ذكر الجنة بكوا إليها مشتاقين، وكلما مروا بآية من ذكر النار شهقوا شهقة كأن زفير جهنم بين أذنيهم. آمنوا بالله وصدقوا رسول الله وغيروا تيار الجاهلية، وأخرجوا عباد الله من عبادة الناس إلى عبادة الله وحده، وشعروا بمسؤوليتهم عن أنفسهم وعن أهلهم وعن مجتمعهم وعن رسالتهم، لأنهم قرأوا قول الله عز وجل فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون، ولأنهم سمعوا حديث الرسول عليه الصلاة والسلام تلقوه من فمه الطاهر لا تزول قدم عبد يوم القيامة، لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، عن جسمه فيما أبلاه، عن علمه فيما عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. يا شباب الإسلام، هل جفت شجرة العمل والجهاد؟ هل انقطعت شجرة النمو والإثمار؟
لا وكلا، فاسقوا هذه الشجرة بنبع الإيمان الخالص السر، وراعوا صلتها الحميمة المستديمة بالله، وأعيدوا دوركم فأنتم الأوصياء على هذه البشرية، أنتم الهداة لها، هي شاردة عن المنهج الرباني، هي ضالة عن الطريق المؤدي إلى الإيمان، ولكم وراثة الأرض، لو تعرفون سر أنفسكم ولو تشعرون مسؤوليتكم، وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، فلا تهنوا ولا تحزنوا، ولكم العقبى بعد الابتلاء والتمحيص. أخيرا أنا أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أحسنت يا ولد.